السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دقيقة شوية الله يحفظك، دقيقة الله يفتح عليك. خوتي، غادي نديرو واحد ال récapitulatif تاع هذا الاسبوع، النشاط الدبلوماسي في شمال افريقيا ما بين الدولتين العظيمتين، الجزائرية والمملكة اللي عندنا القنت هذه، المملكة المغربية الشريفه. غادي انا نقول لي حالا، انا غادي نقول لكم الجزائر اش استقبلت والمغرب اش استقبلت. والله العظيم ما غادي نعلق ولا نقول لكم، ما غادي نكبر من الجزائر اللي هي بلادي، ما غادي ننقص من المروك اللي هي جعلنا من حدانا في الكود هنا عند تندوف، ما نقصش منها. انا نقول لكم والجمهور هو اللي يحكم ان شاء الله بيناتنا. الجزائر هالايامات استقبلوا وزير خارجية بيلاروسيا العظمى، تخدم سلاح واموراتها ومع روسيا ومليح. استقبلوا وزير خارجية صربيا، استقبلوا تاع الامم المتحدة، كسموه؟ دي مستوره. استقبلوا دي ميستورا. الممثل الشخصي ابراهيم الغالي. استقبلوا ابراهيم غالي، رئيس جمهورية الصحراوية العربيه. الممثل الشخصي لرئيس روسيا الفيدرالية. ممثل شخصي لرئيس روسيا الفيدراليه، شتها هو. تاع استقبلوا المخابرات تاعهم ثاني. وهذاك تاع المخابرات تاعهم. واه. هذا الاسبوع فيها بركه، فيها خير. كذلك المغرب مش استقبلوا هذو تاع الجزائر صاي. ويحمبوا نوري لهم شي استقبلت قد حتى نقول لهم ومن بعد نوري لهم. ما بين نوري لهم. المغرب ثاني كذلك دارت نشاط دبلوماسي عظيم هذا الاسبوع. استقبلوا نقدموه لكم، ها ولا. اوه لا، خوتي فيها بركه، هي فيها فيها خير. فيها خير، فيها خير يا وجد خير. روحك هذه. فيها خير. على كل حال، ان شاء الله من استقبلتوه قلتوا بسم الله ما شاء الله، parce que هي من تقول بسم الله وتسمي الله يكون فيها البركة ان شاء الله، يكون الله يزرع البركة ان شاء الله. الله يعاونكم، الله يعاونكم. على كل حال، انا هذا مجرد قراءة على كل حال، وانتم لكم الحكم. على كل حال، بالك فيها خير. فيها خير، فيها خير. فيها خير ان شاء الله. السلام عليكم.